السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من مدينة تالاهاسي بولاية فلوريدا، وهي المدينة اللي جرت فيها أحداث القصة. القصة عن شخص اسمه مايكل ويليامز من مواليد 16 أكتوبر من عام 1969. ولد مايكل شمال مدينة تالاهاسي، ونشأ بعائلة فقيرة وعاش بمنزل متنقل مع أبوه وأخوه. الأب كان يشتغل سائق شاحنة، وبدل ما يوفر فلوس لحتى يشتري أو يستأجر بيت يعيشوا فيه، فضل إنه يصرف كل شي بيطالعه من شغله على تعليم ولاده الاثنين. وفعلا تعب الأب ما راح على الفاضي، ومايكل وأخوه كانوا متفوقين ومتميزين بالمدرسة. بعد تخرج مايكل من المدرسة الثانوية، التحق بجامعة فلوريدا ودرس فيها التخطيط العمراني. وبعد التخرج من الجامعة توظف مايكل بإحدى الشركات العقارية. بعام 1994 تزوج مايكل من بنت اسمها دينيس ميرل. دينيس هي صديقة قديمة لمايكل من أيام المدرسة، وبيعرفها من لما كان عمره 15 سنة. كان معجب فيها وعرض عليها الزواج، وهي وافقت بدون تردد. ببداية زواجهم استأجروا مايكل ودينيس بيت صغير بدأوا حياتهم فيه، بس ما بقيوا بهالبيت لفترة طويلة. كان شغل مايكل عم يتحسن مع الوقت، وبعد مرور فترة على زواجه من دينيس قدروا يشتروا بيتهم الخاص بمدينة تالاهاسي. وبعام 1999 بعد مرور 5 سنين على زواجهم أنجبوا طفلة وسموها أنسلي. حياة العائلة بشكل عام كانت هادئة ومستقرة، أو على الأقل هيك كان مفكر مايكل. بالوقت اللي كان هو ودينيس عم يخططوا لأنهم يجيبوا طفل تاني، كانت هي عم تخطط مخططات تانية بدون ما يعرف مايكل. شو هي هالمخططات؟ كان في عند دينيس صديق قديم اسمه برايان وينشستر. برايان كان متزوج من سيدة اسمها كاثي، وبعد زواج دينيس من مايكل صاروا العائلتين يجتمعوا مع بعض أحيانا، وتحولت الصداقة بين دينيس وبرايان لصداقة بين العائلتين. مايكل وبرايان صاروا أصدقاء مقربين، خصوصا أنه كان في هواية بتجمعهم واللي هي صيد البط. وكانوا أحيانا بعطلة نهاية الأسبوع يروحوا سوا لأحدى البحيرات القريبة ليمارسوا هالهواية. اللي كان ما بيعرفه مايكل إنه كان في علاقة غرامية قديمة من أيام المراهقة بين زوجته دينيس وبين برايان، ورغم إنه هالعلاقة انتهت قبل ما تتزوج دينيس من مايكل بسنين طويلة، إلا إنه المشاعر القديمة تحركت لما صاروا العائلتين يجتمعوا بشكل متكرر. بعد مرور حوالي 3 سنين على زواج دينيس من مايكل، تحديدا بعام 1997 رجعت العلاقة الغرامية القديمة بينها وبين برايان. هالشي صار حتى قبل ما تنولد بنتها الوحيدة. بعد مرور 3 سنين على هالعلاقة السرية بيناتهم، ولأنهم كانوا عرفانين إنه هيك علاقة مستحيل تبقى سرية لآخر العمر وإلا ما يجي يوم وينكشفوا، بلشوا يخططوا لحتى يتخلصوا من مايكل ومن كاثي زوجة برايان. اقترحت دينيس إنهم يقتلوهن، يستنوا فترة لحتى ما يثيروا الشبهات، بعدين يتزوجوا. برايان رفض هالاقتراح، ما كان عنده استعداد إنه يقتل زوجته كاثي. صح هو بده ينفصل عنها، بس ما وصلت فيه الأمور لدرجة إنه يقتلها. اقتراح برايان كان إنه هو يطلق كاثي ودينيس تتطلق من مايكل، بس هالاقتراح كان مرفوض تماما بالنسبة لدينيس. ليش مرفوض؟ السبب الأول إنه عائلة دينيس بترفض الطلاق لأسباب دينية وما راح يوافقوا على هالشي. السبب الثاني إنه دينيس ما بدها تضطر تشارك حضانة بنتها مع مايكل. السبب الثالث إنه بدها البيت اللي عايشة فيه إلها وحدها، وما بدها يتقسم بينها وبين مايكل إذا اتطلقوا. أما السبب الرابع والأهم فهو إنه إذا مات مايكل رح تحصل دينيس على مبلغ التأمين على حياته، واللي هو $1,500,000. بالنهاية توصلوا دينيس وبرايان لحل وسط بين الاقتراحين، وهو إنهم يقتلوا مايكل وبرايان يطلق زوجته كاثي. كل هالمخططات كانت عم تصير بالوقت اللي كان مايكل مفكر حاله عايش حياة مستقرة مع دينيس وعم يخطط معها ليجيبوا طفل تاني كمان.
ما كان خاطر بباله أبدا إنها عم تمثل عليه دور الزوجة المخلصة. بتاريخ 16 ديسمبر من عام 2000، بيوم ذكرى زواج مايكل ودينيس السادس، طلع مايكل من البيت الصبح ووعد دينيس إنه رح يرجع بكير لحتى يحتفلوا بعيد زواجهم. لوين طلع؟ راح مع برايان على بحيرة قريبة اسمها بحيرة سيمينول ليمارس هوايته المفضلة واللي هي صيد البط، وما كان عرفان المكيدة اللي عم تستنى. لما وصلوا على البحيرة أخذوا بندقيات الصيد وركبوا بالقارب. فجأة وهن بنص البحيرة رمى برايان مايكل من القارب وقعد يتفرج عليه كيف عم يغرق. بس صار شي ما كان متوقعه برايان. تمسك مايكل بجذع شجرة كان بنص البحيرة وحاول يسبح باتجاه الضفة، ولحتى يتدارك برايان الموقف مسك بندقية الصيد وأطلق النار مباشرة على راس مايكل. كان برايان مخطط إنه يترك مايكل يغرق بالبحيرة لحتى يبين الموضوع على إنه حادث، بس بعد ما أطلق النار عليه اضطر يطلع الجثة من البحيرة ويحطها معه بالسيارة. ولحتى يوحي للمحققين إنه مايكل مات، رمى سترة الصيد اللي كان لابسها مايكل بالبحيرة. ركب برايان سيارته وراح على بحيرة تانية اسمها بحيرة كار على بعد حوالي 75 كيلومتر من البحيرة الأولى. نزل جثة مايكل من السيارة ودفنها بجانب البحيرة. بعدين رجع على البيت ونظف سيارته. ما كان حدا بيعرف إنه برايان كان بالبحيرة مع مايكل إلا شخص واحد بس، واللي هي دينيس شريكته بالجريمة، وكانوا متفقين إنهم ما يتواصلوا مع بعض أبدا بعد ما ينقتل مايكل لحتى ما يثيروا الشبهات. بعد مرور 12 ساعة على الوقت اللي المفروض يرجع فيه مايكل على البيت، اتصلت دينيس بالشرطة وخبرتهم إنه مايكل راح على بحيرة سيمينول ولهلأ ما رجع. طبعا هالاتصال كان ضمن الخطة اللي متفقة عليها هي وبرايان. لما راحوا الشرطة على البحيرة لقوا سيارة مايكل بجانبها ولقوا القارب تبعه، وبداخل القارب لقوا بندقية الصيد، بس ما لقوا لمايكل أي أثر. تفسير المحققين للي صار إنه لما كان مايكل عم يصيد بط اصطدم القارب تبعه بجذع شجرة ووقع بالبحيرة، والتماسيح أكلته وما تركت له أي أثر. ما كان تفسير المحققين مقنع، خصوصا للسيدة شيرل والدة مايكل. كيف ممكن تمساح ياكل إنسان بالغ عمره 31 سنة وطوله 1.78 سنتي بدون ما يبقى منه أي أثر؟ كانت والدة مايكل حاسة إنه استنتاجات المحققين مو بمكانها أبدا، وإنه ابنها إما لساته عايش أو إنه مات بجريمة قتل. بعد حوالي 6 شهور على الجريمة لقى أحد الصيادين المحليين سترة صيد مايكل بالبحيرة وبداخلها رخصة الصيد تبعه، ورغم إنه ما كان عليها أي أثر لأسنان تمساح، إلا إنه استنتاجات المحققين ما تغيرت، وفسروا إنه سترة الصيد كانت بالبحيرة بدون آثار لهجوم التمساح عليها. إنه مايكل كان عم يلبس السترة بنفس اللحظة اللي اصطدم فيها القارب بجذع الشجرة، لهيك وقعت بالبحيرة. بعض المحققين ما كانوا مقتنعين بهالاستنتاجات، بس المشكلة إنه ما كان في أي دلائل ممكن يستندوا عليها بالتحقيق. بعد ما لقوا سترة صيد مايكل تم الإعلان عن وفاته قانونيا رغم عدم العثور على الجثة، وانقفل ملف التحقيق بالقضية. حصلت دينيس على مبلغ التأمين على حياة مايكل واللي هو $1,500,000، وبقيت العلاقة بينها وبين برايان سرية لحتى ما يثيروا الشبهات حواليهم. رغم إنه ملف القضية انقفل، إلا إنه والدة مايكل ما استسلمت. ما كانت مقتنعة باستنتاجات المحققين وظلت عم تحاول لحتى نعاد فتح التحقيق بالقضية مرة تانية عام 2004. دائما لما يموت شخص ويكون في مبلغ تأمين كبير على حياته بصير في شكوك بالمستفيدين من هالتأمين، لهيك شكوا المحققين إنه يكون لدينيس دور بقتل زوجها مايكل. واللي خلى هالشكوك تزيد إنه دينيس تزوجت من برايان صديق مايكل المقرب بعام 2005 بعد ما انفصل عن زوجته كاثي، وعاشوا بالبيت اللي كان بيت مايكل. بس المشكلة إنه ما كان في أي دليل ضدهم، والشكوك لوحدها ما بتكفي لإدانتهم. رغم إنه دينيس وبرايان عملوا كل اللي عملوه لحتى يتزوجوا، إلا إنه حياتهم الزوجية ما كانت سعيدة أبدا. كان في كتير مشاكل بيناتهم،
ومعظم هالمشاكل كانت بسبب خيانات برايان المتكررة لدينيس. هالمشاكل انتهت بانفصالهم عام 2012 بدون ما يصير طلاق بشكل رسمي. دينيس كان بدها الطلاق وبرايان كان رافض. استمروا على هالحالة لمدة 3 سنين. آخر شي رفعت دينيس دعوة بالمحكمة بتطلب فيها الطلاق. كان برايان خايف إنه دينيس تكشف سر قتل مايكل للشرطة إذا انفصلوا بشكل رسمي، لهيك حاول كتير إنه يتصل فيها لحتى يتفاهم معها، بس ما كانت ترد عليه. لهيك قرر إنه يتصرف بطريقة تانية. شو عمل؟ انتظرها الصبح بالوقت اللي بتروح فيه على شغلها بمكان قريب من بيتها. بمجرد ما طلعت من البيت وركبت سيارتها، فتح الباب وطلع بالكرسي الخلفي ووجه مسدس باتجاه راسها. قالها إنه هو ما بده الطلاق وبده إياها ترجع له، وإنه حياته بدونها ما لها معنى ورح ينتحر إذا أصرت إنها تتركه. حكت دينيس مع برايان بهدوء وقالت له خلص مثل ما بدك، رح نرجع لبعض. اقتنع برايان بكلام دينيس ونزل من السيارة لحتى تروح على شغلها. مباشرة بعد هذا الموقف راحت دينيس على مركز الشرطة وخبرتهم باللي صار، وطلبت منهم الحماية إلها ولبنتها. تم إلقاء القبض على برايان، ومن خلال التحقيق معه قدروا المحققين يكتشفوا إنه له علاقة بعدة عمليات سطو وسرقة. ولما سألوه إذا له علاقة باختفاء صديقه مايكل، أنكر والظاهر بالحزن عليه. بشهر ديسمبر من عام 2017 انحكم على برايان بالسجن لمدة 20 سنة بتهمة محاولة اختطاف دينيس تحت تهديد السلاح وبتهم السطو والسرقة. أغرب صدفة بالقصة إنه بعد الحكم على برايان بيوم واحد بس تم العثور على بقايا جثة صديقه مايكل بالمكان اللي دفنوا فيه قبل 18 سنة. تم استجواب برايان بالسجن مرة تانية بعد العثور على الجثة، وأنكر معرفته بأي شيء. آخر شيء وبعد محاولات كتيرة عرضوا عليه عرض إنه إذا اعترف بأي شيء بيعرفه رح يكون عنده حصانة كاملة فيما يتعلق بقضية مايكل، يعني ما رح ينحكم ولا سنة إضافية عن 20 سنة اللي رح يقضيهم بالسجن. استغل برايان هالفرصة واعترف بكل تفاصيل الجريمة. اعترف بأنه دينيس هي شريكته بالجريمة وهي اللي طلبت منه يقتل مايكل. حصلت إنسلي بنت مايكل ودينيس على كل ممتلكات أمها بما فيهم مبلغ التأمين على حياة مايكل، بشرط أنها ما تستخدم أي شيء من هالأموال كرسوم قانونية وأتعاب محامين لأمها. انحكم على دينيس بالسجن مدى الحياة مع إمكانية إطلاق السراح المشروط بعد 30 سنة، بينما برايان فما انحكم عليه بأي حكم بتهمة قتل مايكل، يعني رح يطلع من السجن بعد ما يكمل 20 سنة. برأيكم هالأحكام مناسبة ولا لا؟ اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، ولايك للفيديو لحتى يظهر بالمقترحات لأكبر عدد ممكن من المشاهدين. هاد كان كل شي لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.